هاي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم رانا مع الأخ يوسف، هاوليك اللي يعلمني. ها شوف، هاو درنا في الشلايط، بسم الله ما شاء الله. عندنا شوية le chou rouge كيما راكم تشوفوا، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الشلايط تاعنا اليوم، وهادو مازال ما كملوش. هاي عندنا شطيطحة لحم، وعندنا الشربة فريك، وعندنا البوراك، وعندنا اللحم الحلو. انا ما نقول لكمش، انتم تقولي لي واش عندنا. شوف بسم الله، الله يبارك، شريبه تاع شطيطحه، الله يبارك. هاي ليك، ها هادو كاع شطيطحه، واللي من هي شربه. شوف الشطيطحه، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. شوف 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 شوف، ها شوف، شفتها، شوف كيف دايرة، شوف كيف، ها هكذا ما يكفوش يعني هذا ثلاث مصوات هكذا. شوف شحال شابين، الله يبارك. ها شوف الشريبه تاعنا هذيك ما شاء الله، الشريبه وهذه الشريبه، بسم الله. هاي ها شوف، خلط لهم، خلط لهم يا يوسف، خلط. شوف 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 الشريبه، الله يبارك. شوف شوف شكون اللي كلا الشربه هذه يقول لنا واش رايه في الشريبه هذه. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، اللهم زدنا ولا تنقصنا. وعندنا الفاكهة حلوة، هذه فاكهة حلوة مازال ما درتلاش العينة، العينة يا مفوره وراهي ملي. شوف شحال يوكلوا زعما هادو. ها هاي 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 لكم. منا عندنا ال dessert، عندنا شوف تشينا، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. شوف تشينا تاعنا كيفاش دايرة. هاي شوف، شفتوها، الله يبارك. نزيدكم فريجيدارها معمر حتى البنا وكاين. هاي لك la vinaigrette، الحار المشوي، البوراك والجازوز، وبصحتكم. هاي السلام عليكم.